الزول في اللون أو كان ذا ثلام لقد مثلا طهر ساقين صرف حضام قران يبغي غا الشركة يدوينا مضيقة كينيا اللي غاكا مضيقة كينيا اللي غاكا ساقين أنا عرض أد نسفهم استقبايليث أمك العبد إكزمار أدي فهم العبد النظام أمك العبد إكزمار أذي غار العبد ذا النظام فرانسيس قالناس كومون لير لي جون اي الي دو لافون وقبل نبذوث انا هضر امش العبد إكزمار أذي غار العبد النظام ولكن أذي فهم العبد النظام فغير أدينيغ أقليس الفرحة مقران يفرحا يدي فكان ربي الوقت ثاقينين أذ عيش غيدس والوقت ثاقين يقف عيشا الفرح أين كويد يغلين سقروجي ونغض وين تحسو عريس قرحن وثدو غارا ذوينا كنين يتحسو نغض وين كنين يتخميما هذا الدوغ ذي فرونا كينين تجرى يتهزو وضع كل ما راح وسغ الحاجة كل ما راح خماغ الحاجة ثورا نغاي أميك العبد إكزمار أذي فهم العبد النظام والعباد مراك بالقار بين شحال تمني نثني فهم العبد النظام ناغ أذي فهم العبد النظام تزمرم أتيماجينيم أمر تزمرم العباد أتوضم أريوث تعريش يجي زمرض أتفهمض العبد النظام ذا شي تحسو ناغ أكيفهم العبد النظام ذا شي تحسو أميك أرث غرم أميك أرث غرض العباد يالي دو لافون باش تقدم ضرر تستعث العبد أقلع ذا كينين ذو مضيقة كين بويغراناغ أنا عرض نفهم بويغراناغ أميك أنا نفهم العباد أميك أنا نحوس العباد النظام يون العبد يدي السقسان السقسياكي ينايد أمش الطهار إزمراغ الفهماغ العباد النظام يسمى فانطوثيس أمش أنا نفهم العباد النظام يسمى فانطوثيس وكذا السقسي العاية بغي غاد الشركة يذون ذا شي يعاونن ذي الدونيثيو ذي الفواياج كين الدونيثيو ذي الدونيثاكين هي فاق صافي التصاياكين فغيغ أذ علماغ فغيغ أذ زراغ فغيغ أذ فهماغ فغيغ أذ غراغ ذا شون العباد
يسعداين ذي الدونيثيس ذي الدونيثنسن. Et naturellement, je suis un empathe. فراد نعرض أن نفهم ثم زواروت ذا شو إذا نمباث. أنا نمباث ذي العبد مرز تحكون العباد النظام ذا شو يتحسون ناخذ شو يتخممن وي شكون تضارع ذوينيك يتحسون ناخذ وينيك يتخممن وسني قرار خدم ثكان في النعثكان باش اكني ادفغم ذواشياكين يستسفريا من غير يسعدايم ذا العبد يقسم حسن العباد النظام ومامتون يسقسايثن معنى السقسيثني السقساي ماشي ذا السقسين ني يسقساين لا ماجوريتي الغاشين لا ماجوريتي الغاشين باغ اكزومبل اكاديمياي كاينين كومون طاليفو ومن بعد استرد سيني سافا با واقي قلقي واقي خدمياكا واقي فنعياكا از تحكوض لي زامباث ذي العباد ويقارن راه كومون طاليفو ذي العباد يقارن ذا شي تحصوض يخطر مرة تقصيد العبد النظام استني ذا شي تحصوض ذاكي تعاونض هذاك دي هضار دافونتاج وذا الصليض تعاونض الصليض ام ضيقني لي سونتيمون ينس واش يتحسون ذي واش يسعداي ذي الدونيفيس دونك ذاكيني فلا لا ديفيرونس اونتر ان امباث اي ان سامبا سامباثي السامباثي ذي العبد ما كاينين الي سامبا ذي العبد كي سونغاج يكسكشامن الهمومين الدني فيس يكشركن مرز دي حكون العبد النظام نتسا اسي سمحس واسي حكو ذا شي قلان ذي الدني فيس سما ذا كيني واستكثر العبد الوقت ناغ استليض ثبورت ذوين يتحصود خاطر تشامض اين تخميمض ذوين تحصود ومامتون سكونسي تصني خما كيف نعكا اترض قمضيقي انا مباث ذي العبد يقومن كل عبد ذي الدني فيس انديفيدوال وذ الحقيس اذ يحس نغادي يخمم اكن سيعجب دونك الساقيلين فغي غاد بارطاجيغ يذوين اميك على ثوض العبد باللي تسيض ان امباث ثورا غاد نهضر بارلون دو لا سيونس le docteur Williams, un professeur associé de l'école de médecine Harvard University, l'américain, ذا يقفادي لي ريشيرشينس يقفادي لي ريشيرشينس باللي لي زامباث اون ليسبري en train de lire les gens سعان اللاغ يقارن الغاشي وزمرن اتجبدن اذلين ثبورث نعطاق بولاونسن وزن ضحكون ذا شقلان ذا قراونسن و هذا علمن لي لور زاكسيون
دونك ذي القرايه العباد ذي الحاجه إقفنان ذا خلق العباد يدي خلق ربي يقلان ذي الدنيا ثاقي ذا شو كان لا ماجوريتي العباد تسون أين كسعان دخل سن وزمرن أذغرن العباد النظام أثنعيونين أتسفغن ذا شي تحسون يخطر أي غرتسون المشاكل اللي بروبلام ندونيث إثني شغلن ذي قوالا غنسن تواشغلن ذي الحوايج ندونيث فوران أنو غاي ريون البروفيسور مامون اسميس بوربي ذا شي يديكوفرين في لا كومينيكاسيون هناك في لا كومينيكاسيون ديال العبد النظام لان 7% 7% اون رياليتي فيربال ستادير 7% اللحظور 93% ني با فيربال ماشي ذا الحضور 55% دو لونغاج 38% de la voix ذا الصوت نلعبد ما نهضر في الصون العبد ثورا زمر غد هضرا السيغ الفوليوم الهضورينو ذا فيتاس الهضورينو نغ السنقسا الفوليوم نصوثينو وذا هضرا سياقي دونك الواقين يمقارن ل 38% de la voix. دونك تفهمم الهضوره كيني إنو إدي تفغن ذقموشيو نو يخطر vous ne faites pas attention aux mots الهضور mais vous faites attention à l'énergie derrière les mots. فوران بين نبض الانرجي ذفير الحضور تبع العبد ماشي الحضور ذاكين فوران انكشم بوغراناغ dans une autre dimension بوين نتحسو أقليك شمغ dans une autre dimension ذو كوين يتحسو ذو كوين يهدرغ أكاكين إهيجتيين الشركة غيذوان أنك يحفظاغ أضغراغ الغاشي حفظاغ أضغراغ الغاشي بدون صلاح ظهور يق أتعمل أتونسيون أكو إلى حضور utiliser باش كني العبدني أدي تفهم ذا شون يتحسو في كوال مريديني العبد
أين تخميم مريديني العب ذا يحكون ذين تحسون دي الحضوريس أمك إدي إسفهام الحضوريس ذا شون تحسون وزمير غران أذ يراغ إيمانيو ذوين تحسون معنى تحسو أين يتحسون ذا شون تراغ دو كوتيان أين تحسو ذوين تخميمة مريديني أقلي فرحة أقلي قرحة وثني ديني سوينك تحسو وين ظهور مرز السفغض الديني أقلي قرحة أقلي فرحة سأسقسي ذا شي تحصوض الهضورة كيني تغين الهضور دو فيبراسيون دونك ما تبغى تصغر من الغاشي سمحاسث الى هضور بغين يتحسون و روماركيث مارس ثينيض العبد كومون سافان أكديار أين كنا لك ديار كيني سافانا سان فابان عيوذاس لا كيستيون نظن الناس كيني ود دومون دي غارا كومون سافا الناس دومون دي غاكد لا شي تحصل مرض منيض العبد سقسيت الناس الفلانيين ذا شي تحصل من السنيض كومون سافان ذاكينين تسمى كتشينين لا كيستيون ياكينين خاص يفغان ديني ذا شي تحصود تغلق لاص طاقنين إوينا كني تحسون هاي غار دونك إلاق العبد هذي دوموندين انشتاقين يخطر مارستينيض ذا شي تحصوض أتعيونض هذي هضار كثار فيني في تحسو ياكا كينين إكزمار العبد هذي غار العبد النظام أكاكين إكزمار العبد هذي فهم العبد النظام دونك باش غرض العباد وثن تفهمض يفدوا كاكين ما تزمر مكان اترياليزيم pendant une seconde que les questions de balle sont toutes ce qui viennent à la lecture des gens. Donc اسقسي نرصاص باش تليض عيني تحس العبد ذا سقسي نرصاص وحسو باش كني اتفهمض وتغرض العبد النية. بار اكزومبل مارستينيض ذا شي كيضران أكد يحكون ذا شي كضران ذوك نفذوني عدان
وكتشيني لا كيستيون دو بالاكين الرصاص ازدعي وضض ايوينا كني دينا اسينيض ذا شي كيضران عيني عدان واتسوسمض انسان غادي يبداو هكا يحكوا شي طوح كتشيني غاسمح الصد مرس محصدا كني اكد يحكوا فينا كنسيدران نقول عدان يزمريح حاي كتشيني دي عندك نفضراك حاجه فاكن تحصد فين يعدان ونفذو يعدان سيناك تشينو دس الشمضاره ليستوارينيك غير ليستوارينيس ومارس محصد خاصة يسوسم كتشيني غتسمض يدس خاصة كني كيديو اضوا وايس قموشيك باش هاد نقر ستيني يا كتسمض يدس تفقد الوقت هذيك الشم ذوك وين يتحسو سينا ما ودي ندي قراي كيميكا كني يسوسم سينا زمر سبوزيض ان كيستيون دو بال وذا زدعي وضض اين كندينا كني إيه لا شو ثوران ذا شي قدران ذوك نبذوني عدان تسمى لا ريبونس صافي توجور دي لا كيستيون ومن بعد يبدو يحكوا ذا كيني غتترض ثوران ونبوض أد نطف الحاجة ذوك شو نغنفهم الحاجة ذوك شو إيك تحسون العبدني دافونتاج و ميم طون il faut payer l'attention quel genre d'énergie إد تفض مرثيض ذي العبدني دونك مثيض ذي العباد حكونا كذا شي تحسون il faut bien payer attention et faites confiance aux vibrations d'énergie que vous sentez. Parfois, des fois, vous ressentez une sensation vraiment étrange. Je suis sûr que vous ressentez quelque chose. تحسوا مثل حاجة. Une sensation étrange. في كوالا تحصل ديال الاستومعينك. ماشي ذا حسون دي فوا ام وفرططو معناه اين كتحصل ميك تهضر هكا كيني زويني في تحسو اكد تحصل ايترونج دونك يا كتفقد الكونفيونس à cette intuition qui est vraiment bizarre. Étrange, mais qui a un sentiment bizarre. Donc il faut donner confiance à l'intuition en cette ambiance. C'est l'ambiance, la nature de الحضوري بالصوت فيه فوران باش كني غتوضض النيفو ياكين دو كونسيونس ماشي كان تكاد ذي الفهمه ام كرا تفهمض ام ذا شي كتحسو العبد نغ ذا شون يتخمم العبد يق اتوضض
عرضت تفهمض ذا شو يتحسون الحيوان. يقد تفهمض أتصوض أر ثعريشت بول لا كونسيونس أتعرض أتفهمض ذا شو يتحسون تجرياكين مرس النايض. دونك باش تاكد ار النيفو ياكي دو كونسيونس يق اتحفظ ذاك العبد الماكلة الحيوانات. يق تحفظ في سيثاك لي غازوز سكرية كينيا خاطر دانشتا كينيا إيك الصوضان اللغ العبد يفيرمي ثابورثني لا كونسيونس. قسم في يغايا فيجيتاريان صافي 10 سنين ياكين حبسا تغاركسوم وغالا تولي غدو النيث ماشي داك ني تولي غا كنيزيك وغالا فهم غدو النيث ماشي كني تفهم غا كنيزيك وغالا غزرغ الحوايج دي الدنيثيو ماشي داك ني استزرغ كنيزيك. دونك ما تفغم فريمون اتوضم اتزميرم اتغرم العباد النظام وتفهمم العباد النظام يق اتحبسم الماكلة الحيوانات. خطر اين راه تشظ العبد كتشيني تسوغايض ذينك نار تشظ لا سوفرونس نياكل الحيوانات مرة تزلو ذاك ني غاتشظ الحيوان يتسوفري لا سوفرونس ني مراك يستشمض رداخل نصورينيك وتسوغالض ذايني تسوغايض ذا لا سوفرونس ني الحيوان ني ذا لا سوفرونس ني إيكرا تعيشض ذي الدنيا فيك ذايا فين يثوغاي الدنيا ثاقيض قدرانك العباد بظن باللي وفاني منسن اماكنين تعيشين توجور ذي غرفان توجور ذي الحزن وفرحنا لا سدوني ثاقيني يعني ما رث خزر ذاك كايني الدنيا ثاقيني ارغورين ذا الجنث ذا شي تمني ذا العبد التفض ذي الجنث إيويا شي ذي الدنيا ثاقين ثوران يق انا هضرت في الحوايج قلنا نبغى ساكيني في الفيروس ساكيني قارن رينك الغاشي. ايماجين تورا الفيروس ساكيني دي الحاجه النظام يزمر توايض الفيزيكينس الفيروس ساكيني وزمر توايض حتى ما سو ميكروسكوب. ايماجين دي الحاجه راه توايض سوالنيك إكي غلفان القوة العبد إكي غلفان الصحة أكيد الدم أكي زيون وكي شلاح وكي السب وكي يتش نتذو الراويس ذا شرح السن والراوي كتشينا العبد النيا إدي جا العبد النيا إزيانا كنيا ذا شرح السن ثواش ولثيس أمعنا ثورا كونوين أرث دعوم يا ربي باش نكون يمنع ذاك الفيروساكين ألور كونوين العباد نكونيس العباد وياشا فيروس إغغذن ذي الدنيث العبد بوتساكين كالك سوا سا بلاس دي لا سوسيتي ياكيني يتسوفري يسعي صور دينا ويسعى راه يتسوفري ولا سوفرونسينس كاد ذي قوينيثتس تعلم بلي que tous les 35 jours votre corps fabrique de nouvelles cellules à partir de la nourriture que vous mangez.
الصورة ناغ تخلقد كل 35 بوتسان لي سولي تجديدين، مي لي سولي لاقي تجديدين تكدد لكوينه كني تتصل. دونك لو لونغاج اكيني فين نهضر كي باش تصغر العبد يق il faut prendre en considération ذا شي كثت العبد النيو. دونك le langage corporel il s'accommode les émotions de quelqu'un parce que le corps العبد النيو ne monte jamais ويسكت فعلا يزمر مي le corps ne sera pas ويزمير راه يسكت. دونك تلايوث لا بسيكولوج إيمي كافي إيمي قارن لا غروند بسيكولوج يقار quand tu es confiant tu es comme ça, c'est-à-dire ce que vous obtenez à partir de maintenant juste comme ici. أنا كنهضر هكا كاين دوك المضيق هكا. ما تبغض العبد أتعشض ذي الرحمة، أتعشض ذي لا كونسيونس، أتعشض وتمنض باللي يخيقي ضربي ذي الصورة ياكينين من قال الكور إما نسمي الكوراكين ذا كوستيم الروح الناغ دي خلقن ذي الصورة ياكين أما كنين القشاكينين يترسو المبيض ذا كوستيم الكور. دونك إلا القش إذا كوستيم الكور والكور ذا كوستيم الروح يقدي في ربي العالمين أتعيشض ذي الدنيا ثاقين ان مومون باش كانت تعويض ليكسبيريونس الدنيا ثاقين ارجيها هنا النظام و اين خدمض ذي الدنيا اتخلص ذي الدنيا العبد فوران مزمر ذا توض العبد un niveau de conscience تحفظ الماكلة أكيني الحيوانات ذينا أراثك شمض dans un étape أما كنا دني تعريشت النظام أرجنث تهلاقي أنا نتعشق ذيس أرجنث تهلاقي أنا نتعشق ذيس ذا شون العبد يرى الجنث كينين ثمعشتيس جهنم خاصة كني غادي يوظف بنادم مرايمث الجنث أتشجع الجنث النظام هذا يفضل ضيق أمي مضقى النظام ذا شون يسعى لشوا أم كرث يعيش سواء أث يعيش ذي نيجاتيف ناضي البوزيتيف حصلنا يتمثلنا إن شاء الله الهضورة كينيا أتسفايدي ميسن والحمد لله يفكر ضرب الوقت أن شرك أمضيقا كيذوين ذو الهضورة كينيا إنهضر هكا يذوين خطر الخلاف يا الدنيث ذا الموت ذا الوقت une fraction de seconde. دونك ما تقيمي دي فراكسيون دو سيكوند اتعشى يا خويا يمكن بغي غتعشى دير جنث عيا بسلامة ثاني ميرثنون.